Hevalê şêrîn delal, dîsa ma ra vîdyoke ecer, vîdyoya me ji hêro nadiya Efrîn e, eke çend leqta bikişînin, bi tedrîb ebe eke bikişînim. Silav û rêzê me ji kewadirê Nadi Efrîn û îdarê Nadi Efrîn, laibê Nadi Efrîn û muderribîn. Înşallah wekî bê bil elalî înşallah. Dê me ra bin hevalê me. Vircî melabî küçük طبعا. Tedrîbê qiçkê eşbal û Vir meqerê nadiye. Ê berê taban. Hevalê me li vê derê jî em hatin wek bê Nadi Efrîn me got em liqa bi şebab re çêkin, muderribê me ne û keptênê laibê Hurriyê ne û ê Efrîn in wek dibê em ê noko liqa pê re çêkin wek dibê dê me re bin. Noko jî tedrîb dibin wek dibê muderribîn yanê wekî dibê tedrîb dikin manê rical û manê eşbal û naşiîn ê Nadi Efrîn dê me re bin. بالكابتن، تعرفنا على حالك. أنا عبد الرزاق الغنام، عضو إدارة نادي عفرين، مسؤول ألعاب جماعية. يا أهلا وسهلا. كنت لاعب سابقا لاعب سابق بنادي الوسبي. نادي الوسبي وغيره؟ طبعا نادي الوسبي، يعني لعبت بعدة فرق، بس اللاعب النادي الأساسي تبعي هو نادي الوسبي الحمصي. لا، الرجال الأساسي يعني. درست بكل الفئات. لا، اللعبة لعبت؟ طبعا، طبعا. بأينا عام كان؟ بالثمانينات. ثمانينات. ودراسة، دارس؟ دراسة، أنا معي معهد تربية رياضية. يا أهلا وسهلا، يعطيك العافية. وأنت كمان؟ صباح الخير كابتن، إيش شو حول شو؟ Ev jî Kaptên Hemûdê muderribê eşbalê Efrîn e û wek dibê hatine îşte muhadara tedrîb dibin yanê. Muhadirîn jî kî ne wegû muhadirîn? محاضرين. عبادة السيد؟ عبادة السيد. لاعبي اتحاد؟ باكر، ديار باكر. عمار ديار بكرلي معرفة، وجي لاعبي حرية. موفقين وقت بيه. ايه كابتن تدريجها؟ والله بريقة مرحبا جوارة. يا اهلا وسهلا. شلون جيران رحاتن. جيران جير حاتن. أهم شيء متابعاكن. لو لا مشكلة متابعة متابعة لا مشكلة وين ما متابعة لا مشكلة. إن شاء الله. وبتوفيق جوارو جي كابتن حمودي وقت بي دوبر جي مباري وابي طبعا وفا خورسار كرومي اشبول بالتوفيق جوارو. وأموت في داري الشبابو دانك. عروسي ابو هوار من أبو هوار. ساعد بارا ودورة تدريبي شبابي بينوكو عم محاضر حاضر كده. محاضرين نفسها ولا عمار ديار بكر اللي هون. محاضر هون. سيد قمع، سيد قمع كابتن. كابتن، تعال كابتن، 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 كابتن. وهي كابتن مصطفى. كابتن مصطفى. لا لا بجوك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الكابتن محمود كاس دارة عزة. اهلا وسهلا. نحن في دورة المدربين في تابعة للاتحاد الاسيوي. بتمنى الكل يكون عندهم موفقين. كرة القدم وموفقين الجميع. موفقين واهل دارة عزة ولا واهل سوريا كله واهل غزوية ثواني واهل باسوفان كله كله واهل جنديرس وجنديرس. انا من جنديرس لانه جميعا جميعا واهل شيء، اهل شيء واهل هون شيخ حديد. شيخ حديد. شيخ حديد. شو بدك؟ على راسي كلياتكم احلى جيران. تحياتي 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 تحياتي. احلى اشرفيه، احلى شيخ مقصود. تمام. واحلى 366 ضيعه. على راسي على راسي. كابتني ما كابتن مصطفى، مصطفى شغال يبجي مدربي براعم عفرينة سلوف ريج تارو كابتن. يا هلا. بخير ودي. سر سليم والله. نعم گویا مفاجأة وارم. وابي والله. گویا مفاجأة وارم. توقع نکرد بس بواره. بخدا از وقت. زي بخبر ساعات 7:30 حط حط سباق حط نيفو. هوتم ولا هوتم ايش كيما ابي هوتم فرني هوتم فولو على اساس مقوات برد اربس من نوفمبر بقش كورشون ومقوات زام جام شباب ساك مال هانا دي تنا دوبير لانه مويندين ويندين وين يعودوا. نادي عفرين او فاكرين طبعا اخو دورات تدريبية نوي. كابتن مصطفى شاقلي مدرب براعمي نادي عفرين. نادي عفرين برو دورة تدريبي فاكري بن شروف الاتحاد الاسيوي دوي. اي مدربينه. هاف دورو اذا تخلص كر بناجحي. انت مدربة شودا هي؟ اسيوي في اكيد به. وشودا شودا دنوا اورتا مدربين رسمية. طبعا هاف شودوت معترف قوي جيدو. تكون هار غير اندية جي تدريب كي؟ شودا اسيوية. طبعا مدربين مع تدريب كان استاذ عباده السيد. مرحبا كابتن. غني عن التعريف. كيفك يا كابتن عباده؟ صباح الخير. كابتن عباده. انا كابتن محمد ديب دياب. لا وين عباده؟ قلت لي عباده محمد ديب دياب كمان لاعب اتحاد كان مو؟ نعم. يا اهلا وسهلا. انت مشرف كمان مدرب اسيوي. محاضر. يعطيكم العافية وبالتوفيق لكم. سلامي. ابنوجي اشتا وكيل مدربين معنا كابتن حموده. كابتن تمنو في تجويدك ها؟ عبد الرزاق. عبد الرزاق ما بتطلع انت. لا. محمود كسحه. اهلا وسهلا، ميت سلامه. ما بحب الشهرة. لا بيحب كابتن كيفك، كيف الحال؟ كابتن عمار ديار بكري غني عن التعريف، ولاعب لاعبنا لاعب نادي الحرية، اللاعب الشقيق لنادي عفرين، وكلنا انا من مشجعي حرية من 25 سنة، وانا كنت عم بتابعك قبل 15 سنة عم بتابعكم يعني. استاذ عمر بيعرف بيعرف. بعرف والله بعرف. بيعرف كل عفرين كل بيشجعوا الحرية. بعرف بعرف، انا كمان يعني من ناديين واحد. ايه من المشجعين بنادي. انت مدرب هلا حاليا محاضر؟ هو محاضر حاليا. يعطيك العافية كابتن وبالتوفيق لكم. يعطيك العافية، السلام عليكم. كابتن عرفنا على حالك؟ لاعب عمار شيبان، لاعب نادي عزاز. اهلا وسهلا كابتن عمار، وانت والنادي عزاز وعزاز كلهم وسوريا كلهم. انت كمان عم مشان تدريب مو؟ دورة تدريب شهادة D. الله يعطيكم العافية، الله يعطيكم العافية ويوفقكم ان شاء الله. كابتن، كابتن عرفنا على حالك، بس بدون دخان زكاتك. دقيقة. عرفنا على حالك؟ يعطيكم العافية، معكم الكابتن حسن جمعة من عزاز. اهلا وسهلا كابتن، وتحياتي لنادي عزاز ولعزاز وكل اهل سوريا وللرياضيين السوريين. انت عم تسوي دورة تدريبية بالاسمه؟ نعم والله امبارحة حضرنا الدورة التدريبية من أول يوم، وإن شاء الله للخميس ان شاء الله موفقين. كابتن كنت لاعب، انت لاعب عزاز، لاعب؟ أنا لاعب كنت بنادي عزاز ومدرب أشبال وناشئين وشباب نادي عزاز. غير عزاز لعبت بشي محل بشي نادي؟ لا. ومشرفينكم يعني اللي عم مدربينكم مين مشرفين؟ والله المدربين هو هلا رجال ما في، نحن كشينا من الدوري. لا لا ما عم بحكي على النادي، عم بحكي هون المشرفين اللي عم بدربكم على التدريب. معنا الكابتن عباده السيد. عباده السيد لاعب اسمه لاعب نادي اتحاد. عمار ديار بكرلي والكابتن عمار ديار بكرلي. موفقين موفقين كابتن موفقين. اهلا وسهلا. مدرب شو؟ مدرب جيت صار لي يومين من تركيا. ايوه الحمد لله على السلامة. كنت مدرب النادي، اين نادي؟ كنت بنادي حرام. اهلا وسهلا اهلا وسهلا، ميت سلامه، موفقين يا رب. الله يسلمك. كابتن عرفنا حالك. سلام. احمد العمري، لاعب مدرب؟ مدرب مساعد مدرب نادي عزاز. وكنت لاعب كمان بالنادي عزاز. اهلا وسهلا، موفقين يا رب. عرفنا حالك؟ احمد محمد، لاعب ومدرب نادي عزاز. اهلا وسهلا وتحياتي لنادي عزاز ولعزاز واللاعبين واداريين عزاز. اهلا وسهلا، انا من قناة يوتيوب عائلة سمير والروشان. موفقين يا رب. Danke تجي danke كابتن. كابتن سمير. كي تيدو يا ابو عابدين تيدو يا؟ ابو مدربين اجى عفرين. كيو كينا؟ كيو كينا؟ كابتن نبيل. اهلا نبي، غني عن تعريف. نا حورس تشيا. اهلا وسهلا يا كابتن نبي، حورسيه قوي هنا. اوه ايه نادي عفرين. سرسري ما كابتن نادي تجي تدريب بينا ايه مدربينه. موفقين يا رب موفقين. او كابتني ما طبعا كابتن ابو هوار ما اوكر. كابتني مادن مرحبا. مرحبا. سرسري ما كابتن تاج الدين ايش شو حال شو تجي تدريب بينا معناها خدي وابو وفقين يا رب واكيد بي جافي والبوشي نادي. اري سرسري من واكيد بي ما دعم كان تشكي. سلامي باي باي. كابتن ابو ايفان. ابو ايفان اداري نادي عفرينة وكفر كفر دلي عضو رئيس نادي. سرسري ما كابتن امجي قناتي يوتيوب ما جو هم اونكي لقاء كم شابو برو تشيكم تدريبي ايه اوي اكيد تمنى وزدك وتاجي خوش كابتن وكابتني مدن محمد نعوس غني عن التعريف. محمد نعوس سرسري ما از بي بي ستي ساعته خوش تجي مدرب و تبي مدربي اشبوله ناشئين سرسري ما خدي وابو وافقيني خدي وابو وافقيني شباب موفقين. افجي مدربين ان اشتا تهديد بدن وقت دورة آسيوية دبن بإشراف عبادة السيد لاعبي نادي اتحاد وعمار ديار بكر لاعبي نادي ايه او حرية. كابتن ابو جوان كابتن تكوني غني عن التعريف. كابتن ابو جوان قناتي يوتيوب بتاع ايه تعرفنا على حالك وقت ابو جوان. ابو جوان مهنتك چیه؟ ابو جوان جندي دورجري. دورجري سرسري من دورجري وسيسد وشش. عفرين حاليا. خلص. موفقين. غني عن التعريف يا موفقين موفقين يا رب. ابو حسن. كابتن عرفنا حولك وقت محمد مصطفى سرسري تجي فريلي وجندريسي وكورا وكابسافري اش كورا وقناتي يوتيوب. ما قوم وارن اوي تشيكن تجي مدرب تشيا؟ مدرب تشيا؟ اهلا وسهلا وموفقين خدي وموفقين وان شاء الله ام هسه بيج دو ام ببينن وين واكيد بالدوري ممتاز ان شاء الله. سلامي موفقين يا رب. واكيد بيشتا تدريب ايك تدريب بن واكيد بي. سرسري كابتن يا هلا. ابو نادي عفرين مقر نادي طبعا مع لقاء بالشباب مدربين روتشيكا مدرب اشبال والرجال دورة اسيوية دبن وان شاء الله بالتوفيق جيورو اشرافت اوي وقدبي مدربي عباد السيد لاعبي اوي لاعبي نادي اتحاد سابقا وعمار ديار بكري لاعبي حرية موفقي جيورو هوجي مقر النادي طبعا. ولما هنا بوارو طبعا مقر نادي عفرين وما لقطات مدربين وبرن تدريب بن تدريبي دورة آسيوية كان بإشرافي محاضر عمار ديار بكري لاعبي نادي حرية سابقا وعبادة سيد لاعبي نادي اتحاد وإن شاء الله بتوفيق جيارة. عرض العمل النظري العمل. بس في بس 7. مرحبا كباتن. طبعا كباتن مدوري كابتن سمير هرو برج برجن دو مقام كم مقطع كبشكينن. طيب مارو ابنوكا وليد ما بوجوري عفرينن وكابتن مصطفى عفريني غني عن التعريف يمكن كان ابو الشيرو تروكي مدربي نادي ابو صبري يوتي كده يا كده كلامه تابع مدربين باي رجولو فتروك هندك رجال عفرين تسليما نوكوجي مدربي اشبالي عفرين كابتن ابو صيف رايتا بفيد دوري تشيا ابو اول مره وكيل مدربين تبدارين بتشتو خوش مرو نيويورك بي ما تقول اداره بلد ما تقول مدرب مش عارفين در كافي في اداره عجر دورة ديون الجامعة. برافو يا ريت. يعني فوق اداره عفرين صحة الشغله. طبعا. برافو ابو نختوك مازن لصالحي اداره عفرين. كوني اول دوره تدريبيه البرشلونه كابتن. طبعا اول ياك. رئيس مدرب اداره عجر تسليم بري انه دوري مدربينه لدوري D B C لسنة عفرين لما عفرين تشيبلي ودورو ان شاء الله تشتغل هي او ما طبعا ملكي نادية وان شاء الله حتى كوادر ادارية التمثيل الرياضة وزارة الشباب والرياضة اللي ابناء الزيتون ابو ايفان عبد ساعة برخوش كابتن قديش روزي بيها وجي نختوك رندا. احلى ابو هوار يا ابو سليم. تشيلسون مدرب جعفريتنا حكمك جعفريتنا يدورك جعفريتنا اري تمثيل. الحمد لله لكو او بيج مدرب عفرين دورة دبن ال B والسيرة مباشرة بعد السيرة. اول مرة في التاريخ يا شباب دو بيج مدرب بوجوري عفرين عفريني دورة الآسيوية دكن. طبعا شباب هناك حوزرن هناك جناح حوزرن. وبنهاية اللقاء عم شباب ردبين ان شاء الله بالتوفيق جوا يورو. مصطفى عفريني ساعة خوش، كابتن ابو هور ساعة خوش، كابتن نبي ساعة خوش، استاذ ابو ايفان ساعة خوش، كابتن ابو اسماعيل ساعة خوش، استاذ تاج ساعة پر خوش. طبعا الشكر الاكبر للكابتن مصطفى شاقلي، ونشكر الكباتن اساتذتنا، احلى شباب، احلى شباب، والغني عن التعريف لاعب منتخب ناشئين شباب اشبال رجال ملعب مو كابتن. ونشكر استاذ غن واحلى شباب. نرحب بكم بمدينة عفرين. هون كابتن مكو الغني عن التعريف، استاذ ابو حسن، استاذ كابتن جوان ابو جوان، ابو جوان الملك، والكباتن هون احلى شباب. راس حسن ابو عزيز، احلى ابو عزيز، هلا احلى كابتن، والغني عن التعريف الدكتور والمدرب والكابتن والاستاذ نازمي جنديك هفردلي. انا دكتور. في نهاية اللقاء نتمنى لكم توفيق جميعا يا شباب، توفيق احلى شباب. عرفنا عن حالك كابتن. كابتن باسل درويش نادي شرطة حما. على راسي كابتن، بالتوفيق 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 لجميع الشباب. شباب جي دارن اكيد تدريب من طبعا اكيد دوكا في الملعب، اكيد دوكا في الملعب جي مدربين المدربين اشبال الرجال جي تدريبا بدورة تدريبية دورة آسيوية دبن ان شاء الله خدي جيو موافقين وقت به وبالتوفيق جنادي عفرين رو عم ببينن دوري ممتاز ده تاج خوش به سر سريما شباب دو تاني كان تدريبي طبعا. ارجي مدربي اشتا اندية اي عزوز اي دورت عز اي عفرين اي كي تدريبا وقت دورة تدريبية اي. ولما ام ورا النادي عفرين طبعا ام هوتن واكيد بما لقاءات مدربين ورتشيكرن طبعا هفوجي دورة تدريبية اي مدربي أندية نادي عزاز اجتدائي مدربين ونادي دورة عزة ونادي عفرين مدربين أشبولن ورجولن تدريب دبن وقت بي دورة تدريبية آسيوية معناه واكيد بي مدربات رسمي دارين بإشرافي لاعبين دوليين و سوري لاعبي عبادة السيد لاعبي نادي اتحاد حلبي وعمار كابتن عمار ديار بكرلي هوجي لاعبي حرية كافنا. Evno gendê tedrîb dikin û Xwedê giya biwafqînê wek dibê. Û înşallah em bibînin mudaribit me di wekî dibê endî alemiyê tedrîb dikin, endî Sûriyê û wekî dibê muntexeb Sûrî tedrîb dikin. Ez jî noka li ortê Nedî Efrîn im û li ortê melabî Nedî Efrîn im, ez ji we re teswîr dikim. Vê vîdeoyê jî wek dibê ji me re çîçkê rakin, like û îştîrakî têkin, telîq xweş em we hene. Hûn jî me em ê leqetat no dîsa bikişînin, dê bi me re bin heta toriyê vîdeo. Noka jî îçtîma dibin, îşte êkê tedrîb bin wek dibê. Mudaribîn Ammar Diyarbekirlî, Ubade Seyid. Yek din jî heye, nizanim navê xwe çi ye. Min re hewl da min ji bîr kir. Taban eva jî ew e wekî dibê. Melabî Nedî Efrîn e. Yanê mubaret resmî nalîzin. Yanê mubaret do diyê der, mehrecan kê, mehrecan bê der bê, wekî dibê tedrîb dibin, mubaret dilîzin. طبعا ev leqtok ji dûr de ez ê melab dikişînim. أشرفية. يا هلا. عفرينية وبس. يا هلا يا هلا، موفقين. وهنا التقينا بكابتن احمد نجار، مو؟ ايوه، اهلا وسهلا. تحياتي كابتن، وكنت مدربنا، مدرب عفرين، وكنت لاعب كمان. ايوه. وكابتن عمار دياربكري غني عن التعريف كمان، كابتن نادي حرية ولاعب نادي حرية سابقا، واحمد نجار كمان لاعب نادي عفرين سابقا. ان شاء الله هالدورة بتوفقوا فيه وبيطلع الشباب يعني المدربين على مستوى عالي ومستوى سوريا ومستوى عالمي ان شاء الله، وموفقين لكم كابتن. ان شاء الله، الله يوفقكم. موفقين يا رب. فورا جماعة الرواد نحن يعني أنا أصحابي حطيت نار بشكل جيك احمد نجار لاعبي عفرين سابقا وجي حتى اذا جي عمار ديار بكرلي او جي لاعبي نادي حرية سابقا او جي وقت مدربين مدربة عفرين اي اشبال ورجال وناشئين تدريب دكن معناه مدربا نظامي دارخان بشهادة آسيوية واكيد بمدربة نظامي بنيانه على اساس قواعد الرياضة واكيد بخوندنه الرياضة وتدريبه. طبعا هؤلاء ما هنا بوارنا الملاعبين دي عفرين وامهوتن واكدبي ملاقاتوتن ولقاءاتن بمدربين را مدربي عفرين ومدرب ايه عزوزي ودورة عزي هابين ما فيرو مقابلة تشيكر ما مقابلة طبعا بلاعبي نادي حرية سابقا عمار ديار بكرلي ولاعبي عفرين سابقا أحمد نجار ما فيرو تشيكر ما لقاءات بإدارة عفرين رو تشيكر وإنا كوجي تهديد بن ما جوا ملاقاتات دون بكشينن وأمي بوشي أمي ختام كن ديب ما ربنا بولما طبعا أبوجي بشمن نادي عفرين وشباب جي تهديد بن. اگو هین اموارو الملعبين نادي عفرينن وتدريبي مدربين بإشراف كابتن عمار ديار بكري لاعبي حرية سابقا، وأحمد نجار جهاية لاعبي عفرين سابقا، وعبادة السيد لاعبي اتحاد سابقا. لسار ملعبي نادي عفرين معناه مدربينه دارخن على مستوى آسيا ومستوى سوريا مدرب رسمي بن. هين أمي بوارون واقدبه. ورجي تشتي تدريبي توبن دارن يكي تدريبي يكي واك مباراة تدريبية بليزن. وما لقاءات طبعا شكرا. اسرع شوي، اسرع اسرع، يلا حلو. وعيني على النقاط الفنية، الجزء الامامي، النظر، السرعة، ضربات كثيرة للاعب، اساسيات الشباب. نحن عم نشتغل اساسيات. هنيك يا شباب الستة هنيك في كرات. يعني سألوا لمدير الرياضي تبع نادي برشلونة انه انتم اللاعبين بتجيبوهم شوي يعني ناعمين قصار كذا الى اخره. فبقول لهم هذا الموضوع كل ما اللاعب قريب على الارض توافق عنده اعلى. طبعا غير موضوع المدافعين. انت ممكن هذا تاخذ هيك وافقني. مثلا المتقدم وتحت يعني احاطة زافي نيستا حتى اللاعب ميسي، يمين يامال، جافي، كلهم مصاب. تسجيل شباب، تسجيل تسجيل. هذا للسيطرة والتحكم. ترسموا شباب، ترسموا تشتغلوا. 15 ثانية قد لازم راحته ضرب 5 75. طيب انا ما بدي على الثواني، بحط 5 لاعبين. وقت عم بحط 5 لاعبين هدول عم يريحوا بنفس وقت الزمن. هلا في عنا بدنا نطور شوي. انا او انا عم بلعب 5 ضد 5، بحط واحد ثاني. بس مين هو اللاعب اللي ممكن انا استخدمه؟ بستحوذ كثير على الطابة، عندنا استحواذ كثير على الطابة. اللاعب الوسط، لاعب الوسط، لاعب الوسط. ما ممكن مدافع؟ شباب. هذا الخط كله ولد، هذا الخط كله انتم ما بتريدوا. بعد يلا العب. جرب الكرة، انا معاك الكرة. حلو، عطيك، روح. ارجع، صح صح. كمان ما الاقي ثغرة بدخل. سجل. هي تدريب طبعا مدربين بإشراف مدربين دوليين، مدرب عمار ديار بكرلي لاعبي حرية سابقا، وأحمد نجار لاعبي عفرين سابقا، عبادة سيد لاعبي اتحاد سابقا. هي مدربي عفرين أشبال رجال ناشئين براعم مدربي جندن أو دكن تدريب دكن معناه شهادة دولية آسيوية ببن معناه مدربين برسمي بن. على خط واحد، على هاي الطريقه ممكن اشتغل انا واحد ضد واحد كله بشتغل، لكن الشرط انا بحكي. يعني انا لو لعبت للمساند بمشي وبلعب له اياها باص، برجع باخذ المحل. العب يلا. ورجعين تدريب دبن طبعا ابنو جي مدربين لاعبين مازنن، يعني هيك دورة تدريبية ببن معناه شهادة آسيوية بمدربات رسمي بن داري نوكو دورة دكان لملاعبين نادي عفرين لعفرين. طبعا تحياتي لجميع اللاعبين والمدربين وكوادر نادي عفرين. طبعا المدربين ايه دورة عزيز يعني عزيز يعني وتنفر تدريب بن مشرفين جي أو لاعبي حرية عمار ديار بكرلي وأحمد نجار لاعبي عفرين باري وعبادة سيد لاعبي نادي اتحاد باري. يك جاية دياب دياب كي يعني زانم المهم هوجي مدربة. دقة التمرير، الاستلام الحركي، الاستلام الحركي. استقبال كرة القدم أحسن. برافو، كثير كويس. كثير كويس. استلم الحركة، استلم الحركة. شخصية اللاعب يكون كثير مهاري، في تكتيك حلو، لكن ما عنده هاي طبعا هين تدريبي مدربين ايه عفرينا، مدربي أشبال رجال ناشئين كافة الفئات تدريب بن بإشراف مدربين الأندية السورية وعبادة سيد مدربي طبعا في أوي دورية أو عمر ديار بكرلي، عبادة سيد جي لاعبي اتحاد حلبي بارية، وعمار ديار بكرلي، عمر ديار بكرلي هوجي لاعبي حرية كابنة أري، وأحمد نجوري طبعا حاضرة. أبناء دورة ثقل تدريبية لوكيد به معناه مدربين دارين على مستوى وكيد به آسيا ضمن أندية سورية ووكيد به تدريبي أندية سورية، يعني مدربات رسمي دارين. أم جوارهين لقطات دكشينا. خلي يطلع اللاعب قدامك، اذا في اثنين ثلاثة خط النص بعدها ببلش. جو يلا. ما هوب. حلو، برافو، يلا سجل. سيطر ما عليك، واقعية. كويسة كابتن، كويسة. كابتن عبادة حددنا لك حمراء يا كابتن. حمراء حتى الريحة. يلا عبدو، يلا يلا. اسرع، جرأة، حلو. شباب عم صعبوكم اياها. يلا خذ بسرعة، بدي نفسك. حلو، سجل. ثاني شهيد. بسرعة، برافو، معك يا ابو عبدو. ثاني شهيد، ثاني شهيد. هوب، برافو عليك. ناموسة. مفتوح. شباب ساعة وجيه خوش متابعين كابتن سمير روب مارو رعد بي. ليش تعرضي بيه كابتن؟ كابتن سمير سجل هاف خيو لبوشين. طبعا نعماتها وجي نعماتها. نهاية تمرين رياضي ساجا. ساعة خوش. نهاية تمرين رياضي، بتمنى التوفيق للجميع. خديك يو وافقني. المهم كابتن كابتن سمير متابعك. دخوزن تجي واكيد بيرو بتم جام شباب او زاكي لانه جي دخوزن دبيام كلتا سيكن. ساعة خوش، ساعة خوش كابتن. قلا قلا سلام، باي باي. 8 ضد 8 معلش الحارسين. كم واحد صار؟ يلا يلا. ضمن الاولمبي عندي. ماشي ماشي ماشي. يلا عبد ياسر. ضغط اكثر، ضغط اكثر. تعال تعال يا نبيل. تعال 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 تعال. ابو لما قدرت وجيما فيديو خو خلص كرد. طبعا اموتن ما نادي عفرين تصوير كرد تدريبي مدربينو تدريب بن نادي عفرين، وان شاء الله بدلي وابي فيديو وابي فيديو عجبن لايك اشتراك تعليق خوش ام وهنا وجيما على الفيديو دن وتشتندن. باي باي.